ذلك ولا ما عندي والو، عندي ربي سبحانه. سبحان الله. عندي وليد البخاري كما حالتكم اللي يجي يساعدني بالماكلة ولا الوقت، وعارف روحي بلي جزائري وليد مسعد وزيد هنا ووليد فاميليا وبالفعل ورجلة وفحل ما كنت ما نقول. سيد التريكه بصح ما زين خدموش. والله الله غالب، الله غالب يا دنيا وراك. انا في خير زمان، هذا خير زمان. يا للعار يا للعار يا للعار. ما يخدمش ولا هذيك؟ عمرين. درنا مريض. كيفاش يعني دير انت باش تجيب؟ نخدم ونجيب، نخدم ونشري ونجيب. باش تشري بيه؟ نديهم لدارنا نشري وناكلو، ماشي الماكل لدارنا، ماشي الماكل لدارنا، نبيعو ونشري اللي كتبها ربي كتبها. شريطه وحده تدور. انا حابين نعرفوا في قتاش نتهناو في هاد البلاد، في قتاش نتهناو صح نعيشوا la paix. Puisque تجي تسمع قدامنا les médias تاعنا l'Algérie tout va bien, tout va bien, tout va pas bien في l'Algérie، ما كان والو. لو يقول لك l'Algérie tout va bien يخرج الزنقه يشوف الناس واش تسوفري، الناس كيفاش عايشه. يروح للحباس، يدخل للحبس يشوف الناس ولاد الناس des jeunes صغار قدامنا واش راهم يسوفريو. علاش ما كانش مفاهم؟ علاش ما قبل ما تدي jeune هذاك للحبس حوس تعرف واش بيه، وعلاش هذاك ال jeune يدير هكذاك، وعلاش راهم يروحوا كاع الطريق هذيك الغلطه. علاش ما نحوسوش نريكيبيريو les jeunes هادوما؟ حنا تاني رانا des Algériens مازالوا في هاد البلاد. ماشي غير حنا اللي نخلصو، تما la faute فينا كي رانا عايشين زدنا في هاد البلاد ولا رانا عايشين في هاد البلاد. مانيش نبكي خوف ولا الله غالب، الحرقة غيدتني عمري، الله غالب طاحت الدمعة. القراية ما كاش، تقرا ما كاش تقرا، الحوايج ما نش نصيب باش نروح للمسجد. كيفاه دير؟ تريح في قيطون طيح الشتا تقطر عليك ما تخليكش ترقد، البرد ما تصيبش كوفيرطة، كيفاه دير؟ وكيفاه تقرا؟ كاينه طابله هنا ما كاش، تحط تدخل زعما دخلت القيطه تحط كرطابك، ما كاين تلفزيون ني كش حاجه وين دير البحث، كاش بحث ولا كاش طابله، كيف تكتب؟ على حسب ماني نشوف انايا كل ما نمشي في كل طرق، كل ما نمشي على حسب ما درت على الساحل الجزائري نصيب بزاف ديور. وشنو هذا؟ ما يمدونا ني دار ني والو. كل يوم كل يوم كل يوم نجوز على كاش autoroute نصب باطيمه كملوها جديده مغلوقه، واحد ما نشرح حويجه. في التربيه المدنيه على حسب ماني نقرا الاجتماعيات كاين حقوق المواطن، الحقوق المواطن، حق السكن، حق العلاج، حق التمدرس، ومازال كاين. هادو هما حقوق المواطن، هادي بلاد هادي. ما نقراو ما نسكنو واحد شا هادي زعما يما تخدم كانت تخدم femme de ménage، حبسوها femme de ménage الاخرى جاب سكنوها في دارنا. كيف دوك ينحو femme de ménage ويبلاصيو femme de ménage؟ وعلاش ما يبنوش ديور يسكنوا كاع les femmes de ménage اللي يخدموا عند سبع بابا حاب يبقى حاكم الغابة. دارين يوم في الجبل فرزها مع الديابة، فوق في السحابة نسرة وسفير، نمر طامع في اللبا كي عاد وزير، نمر اللي فوطي ويستنى في التغيير، chardon journaliste في la cage كاسير، حرية التعبير راح داتها الحمامة، مادام الكلب اللي ينبح يديروا له كمامة، les vautours على الغزالة بالسيوفة، طبع متخزن ويستنى في الجيفة، الواد معبي بترول الجمل راه عطشان، العقرب في الدل والحوت يسرق في الميزان، الخنزير حاشاك بالحرام لاباس به، النمل يغيظني اللي يجي يعفس عليه، البقرة تحلب ولا حليب تاعها صلاح، اللي يقول الصح كيما الكبش يتذبح، ال cobra noire قاعدة تريكلامي على العمال، والجورج داب الثقافة من la poubelle، الفار على جال العط تفاهم مع القط، الغراب راسو شاب والدب راقد على الخط.